وإلى الإصدارات الفنية، حيث أعرب الفنان اللبناني جوزيف عطية عن سعادته بردود الفعل يلي تلاقيها على أغنية وحداني يلي طرحها من حوالي 3 أيام، وأشار إلى أنه ردود الفعل فاقت توقعاته من داخل الوسط الغنائي وخارجه. أغنية وحداني من كلمات أخو مريم وألحان محمد رحيم ومن توزيع جمال ياسين، وهي باللهجة المصرية. وأضاف أنه عم يستعد لتصوير أغنية جديدة بدبي بيشاركوا فيها الفنان فودال، والأغنية باللهجة المغربية وبتحمل طابع إيقاعي صيفي.